for the Ghantoot International Polo Championships. Ladies and gentlemen, fellow colleagues and media representatives, good morning and welcome to Ghantoot. We'd like to just remind you before we get started to put your phones on silence if you wouldn't mind. Once again, welcome to this press conference that we present today to announce the participating teams in the Ghantoot International Polo Championships 2nd edition. And we welcome all the supporters, sponsors, media professionals and representatives of the participating teams for this wonderful tournament, which is hosted and organised by the Ghantoot Racing and Polo Club, and it will be run from the 25th of February to the 8th of March 2025. We've got 4 wonderful teams, really strong lineups. They include Abu Dhabi, UAE, Habtoor and Ghantoot, and I'm sure you, like me, are all looking forward to seeing these teams perform. I'm pleased to introduce you to the speakers at this conference to give you a brief of the tournament. And we're going to start with His Excellency Saeed bin Hufan Al Mansouri, the Vice Chairman of the Ghantoot Racing and Polo Club, to deliver his speech and say a few words, please. Hello. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السادة الحضور، يسرني في بداية هذا اللقاء أن أنقل إليكم تحيات وترحيب سمو الشيخ فلاح بن زايد آل نهيان رئيس نادي غنتوت لسباق الخيل والبولو في داركم، شاكرين لكم تعاونكم المستمر. السيدات والسادة، بهذه المناسبة لابد أن نشكر مجلس أبو ظبي الرياضي برئاسة سمو الشيخ نهيان بن زايد آل نهيان بدورهم الدائم في دعم مسيرة النادي ونجاحاته الرياضية المجتمعية، ونشيد بدعم قيادتنا الرشيدة المستمر للنادي والأنشطة الرياضية بصورة عامة. ونعلن اليوم انطلاق بطولة غنتوت الدولية للبولو في نسختها الثانية من 25 هذا الشهر إلى 8 من شهر مارس القادم، والتي نامل أن تخرج بشكل الذي يتناسب وأهميتها كوحدة من أبرز البطولات البولو على مستوى دولة الإمارات. السادة والسيدات، على أمل أن تسهم كافة وسائل الإعلام المحلية في إنجاح وتغطية المناسبة دعما لمسيرة النادي الرائدة في مجال لعبة البولو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you very much, His Excellency Saeed bin Hufan Al Mansouri. I'd now like to introduce and welcome to say a few words Mr. Khalid Saeed Al Marzuki, the Executive Director of the Ghantoot Racing and Polo Club. Assalamu alaikum. Good morning. الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في بداية مؤتمرنا هذا يسعدني ويشرفني أن أنقل لكم تحيات وشكر سمو الشيخ فلاح بن زايد آل نهيان رئيس نادي غنتوت لسباق الخيل والبولو، الذي يتابع بكل اهتمام نشاط النادي، ما أسهم في تحقيق العديد من إنجازات في تحقيق العديد من النجاح والرياضة والمجتمعية خلال هذا الموسم الذي نختتمه بتلك البطولة الغالية، بطولة غنتوت الدولية للبولو في نسختها الثانية. وحقق النادي الكثير من الإيجابيات على كافة المستويات، والتي وجدت تجاوب العديد من شرائح المجتمع من خلال الفعاليات الرياضية والمجتمعية الإنسانية في عام المجتمع 2025، والتي تم تنفيذها بنجاح تام بالتعاون مع كافة الجهات التي ظلت تقوم بدورها على أكمل وجه، على أمل أن تسهم الفرق المشاركة في إبراز تلك البطولة من خلال المباريات التنافسية الرياضية التي يتوقع أن تتسم بالكفاءة والندية
وفي إطار الروح الرياضية والتنافس الشريف. كما نشكر إدارة فنادق ومنتجعات جنة والوثبة للتمور وأمي انترناشونال للتسويق لرعاية البطولة، متمنيا التوفيق لكافة الفرق والنجاح للبطولة والحفل الختامي للبطولة الذي استعدت له اللجنة العليا المنظمة وحدد لها يوم السبت 8/3/2025. والشكر موصول لكافة وسائل الإعلام لدورها ومساهمتها في دعم مسيرة البولو ونشاط النادي السنوي. وفي الختام يسعدنا أن نوجه الدعوة للجميع لحضور الحفل الختامي للبطولة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you very much indeed to Mr. Khalid Said Al Marzuki for his words. We'd now like to hear a few words from Mr. Said or Ashraf from Al Wata Dates and Sweets to say a few words on his behalf, please. بسم الله الرحمن الرحيم. السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نيابة عن مجموعة شركات الوثبة وحلالي وصحة، نحن فخورون بأن نكون الراعي الرسمي لبطولات نادي غنتوت للبولو وفعالياته من خلال سلسلة من المباريات التي ينظمها النادي والمعارض. وإن أهمية بطولة غنتوت الدولية للبولو في نسختها الثانية بمستوى 20 هاند كاب، والتي تندرج ضمن نشاط النادي الرئيسي، تحظى باهتمام الجميع. ويطيب لنا أن نتقدم بوافر الشكر والتقدير لإدارة نادي غنتوت لسباق الخيل والبولو وهيئة تراث الإمارات وجميع الرعاة والداعمين لرياضة الإمارات من أجل مجتمع سليم ومعافى. وفي الختام أشكر حضوركم وكافة وسائل الإعلام لتجاوبهم وتلبيتهم ودعمهم الجميع لجميع الرياضات بالدولة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you very much indeed, Saeed. I'd now like to introduce and welcome Dr. Wafa Musa, the CEO and motivational speaker from WME International Digital Marketing, Legal Translation and Training, LLC, to say a few words. Thank you so much. أهلا وسهلا فيكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السيدات والسادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعتذر عن التأخير. نتقدم أولا بالشكر الجزيل لنادي غنتوت لسباقات الخيل والبولو، متمثلا بسمو الشيخ فلاح بن زايد آل نهيان على دعمهم الدائم والمستمر لنا. يسر شركة ويمي انترناشونال للتسويق الرقمي وإكشخي وكزدري معنا للرحلات النسائية الفاخرة أن نكون الرعاة الرسميين لمبادرة البازار، وهو لدعم الأسر الإماراتية المنتجة. وسنعرض 20 إن شاء الله 20 رائدة أعمال وسيدة أعمال من الأسر الإماراتية المنتجة ومنتجاتهم الفريدة بهدف دعمهم والتسويق لهم في البطولة. كما عودناكم سوف يكون هناك سحبين على الذهب. أول سحب سوف يكون للشراء من الأسر الإماراتية المنتجة، وثاني سحب سوف يكون عن طريق البحث عن الكنز في ملعب نادي غنتوت. شكرا جزيلا. Thank you very much, Doctor. And as I said before, we have 4 teams that are going to be competing for this Ghantoot International Polo Championships. And it's now with great pleasure that I introduce you to Senor Santiago Toriguitar, who's going to tell you how he's going to structure the draw and how the tournament rules will run. Thank you, Tarquin. Thank you, everybody, for coming. The tournament will be played under HPA rules and UAE Polo Federation rules. All players must be registered with the federation. It's played in an open system, not handicap. The matches are to 5 checkers. 4 teams take part. 3 qualification matches. After the first 2 days of play, on the 25th and 28th, we have 2 more matches that will be scheduled after the first 2 matches. So in the 4th, there will be 1 match, and in the 5th, there will be 1 match. That the order of those matches will be put after the match of the 28th.
The first two teams will go to the final, the first two teams in points. If there is a three-way tie, it will be decided on a penalty shootout. Penalty shootout, one player from each team will take part. The patron substitution, it has to be substituted by another patron. The professional substitutions can be professional from another team. Each team needs to provide the umpire ponies, and there will be a charge of 3,000 Arab dirhams per match per team for umpire charge. If there is no questions. I think we're going to do the draw first, Santi, and then come back for the questions, if that's okay. So we've got the four teams in the bowl, in the hat, and we are ready to start the draw for the Ghantoot International Polo Championships. The first team is drawn is Team A. Abu Dhabi. Team A, Abu Dhabi. Team B, Ghantoot Polo Team. Team B, Ghantoot Polo Team. Team C, Habtoor Polo. And that, of course, hopefully means that Team D is, of course, UAE. Team A, Abu Dhabi. Team B, Ghantoot. Team C, Habtoor. Team D, UAE. So there we have the draw, ladies and gentlemen. I'd like to open the floor for any questions that you may have to any of our panelists. First match in the tournament. Abu Dhabi, UAE. وفي نفس اليوم غنتوت مع الحطوط. Two matches on the 25th, two matches on the 28th, one match on the 4th, one match on the 5th. The 4th and the 5th, because we are already in Ramadan, we will play at 8 o'clock at night after dinner, after iftar. And those matches, those individual matches on the 4th and the 5th, Santi, will be determined after we played the first two games. The date, they're already determined, but the date will be determined after the 28th. Fair enough. Any more questions from the floor, please? واضح من الفرق المشاركة أعتقد يفرق النخبة المشاركة فيه. ماذا أعددتم للحفل الختامي؟ الحفل الختامي إن شاء الله راح يكون الساعة 5 مساء تفتتح الأبواب. الساعة 5:30 افتتاح المشاركين المشاركة المجتمعية لبازار الأسر المنتجة الإماراتية. الساعة 6:35 إفطار رمضان. الساعة 7:30 عرض عزف على آلة القانون الموسيقية. الساعة 7:40 دقيقة عزف النشيد الوطني شرطة أبو ظبي وتقديم اللاعبين. الساعة 7:45 دقيقة مباراة البولو النهائية لبطولة غنتوت الدولية. الساعة 9:15 دقيقة عرض عزف على الآلة القانون الموسيقية. الساعة 9:30 عرض ضوئي إن شاء الله راح يكون. 9:45 دقيقة مراسم التتويج. 10:30 سحوبات على جوائز قيمة. سؤال إضافي، تجربة جديدة لكم حفل الختام يكون في رمضان. ماذا بالنسبة شكله حيكون مختلف عن الفعاليات النهارية؟ حيكون في
ان شاء الله راح يكون نعم بيكون في سحور إيه. فطور لا ان شاء الله راح موجود السحور ان شاء الله السحور عليكم. نعم السحور على الأسر الإماراتية المنتجة. ان شاء الله. هلا احنا كراعي رسمي واسر اماراتيه منتجه الحمد لله صار عندنا مجموعه، يعني ما شاء الله البازار الاول والبازار الثاني، هاي البازار الثالث يعتبر للاسر، يعني لولا النجاح الاول والثاني ما شاركوا معنا بالبازار الثالث اللي هو حاليا رح يكون ب 8 مارس. ما شاء الله في عنا إقبال كتير كبير من الأسر إنهم يشاركوا في النادي، خصوصاً إنه النادي عامله مجاني، يعني عامله مجاني بقيمة رمزية كتير بسيطة، وفي أشياء عم بتكون مجانية كاملة. الفكرة إنه ما شاء الله دعم لهاي الأسر، عم بيجوا بيعرضوا منتجاتهم، ما شاء الله إدارة النادي ما عم بتقصر إنها هي كمان تدعمهم عن طريق لينكات، عن طريق الانستغرام، الفيسبوك، يعني وسائل التواصل الاجتماعي، فعم بنتشروا أكتر. فهيدا عم بخلي مثلا رائدة الأعمال بأول مرة من البازار شاركت، هلأ عم بيشاركوا ثالث مرة، وعم بيكونوا بالويتنج ليست، لأنه صراحة الأسر الإماراتية عم بنلاحظ انه اول مره بتعرفوا على البولو كلعبه البولو، وعم بيخلي اولادهم يجوا يشاركوا في النادي، يعني وهي شغله جدا جميله للمستقبل صراحه. يعني هذا اللي احنا عم نشتغل فيه مع اداره النادي، معرفه، تعريف اكثر، تسويق اكثر لمنتجات الاسر المنتجه وللنادي نفسه. شكرا كثير على سؤالك. Any more questions, please? No, I think we're going to continue then with the team photographs. So if we could have a representative from each team up with their shirts, please. We're going to do the team photos. So someone from Abu Dhabi, UAE, Ghantoot and Habtoor Polo, please. Without the chairs, just the teams.